اطلع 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 بسرعة، اطلع بسرعة، سكر الباب، سكر الباب. اتصل عمك وقول له ان انت نفسك بدوالي مع ستيكات عبور. انا نفسي بدوالي اقول لامي؟ ليه؟ مع ستيكات عبور عشان ناكل. واذا انت نفسك بدوالي انا باكل. انت مش نفسك بدوالي انا باكلش دوالي مع ستيكات عبور. اتصلها. لا بديش اتصلها. ليه؟ لانه انا مش بنفسي، والكذب حرام، ما بحبش اكذب. ولا ما كل حياتك سرسري وكذاب. بقول لك يا سرسري، اسا بطل بطل تكذب، بدك تكذب اسا. اتصلها سرسري، ولك اتصلها. يلا يلا. ايه تفضل اتصل، اتصل قدامي، اتصل. اجبرتني اكذب. كل حياتك كذاب وسرسري. مرحبا يما. هلا يا عمري، هلا حبيب قلبي. ان شاء الله امورك بخير. الله يرضى عليك يا يما. اسمعي يما، انا نفسي بكره تعملي لي طنجرة دوالي مع لحمة عبور. فهمتي علي انت؟ انت فاهمة علي؟ انت فاهمة علي؟ لا شو هي فاهمة علي؟ انت فاهمة؟ كأنه حدا جابرك. جابرك يا مهند اللي هالحكيت؟ لا لا، ما حدا مجبرني احكيهن، بس انه انت فاهمة علي انه بنفسي، انت فاهمة علي. شو هي فاهمة علي مجبرك؟ فاهمة، بس يما الدوالي ما هي خلص خشبت، بطلت تنفع، فيش دوالي هسه. ولحمة عبور ما هي فيش عندي، وتقوص الزلمة بده يومين تجيب لي. اللي بنفسي انت ومرتك بدك تطبخ هسه، بتشوف غير تصيرها وتجيب لحمة عبور ودوالي وانتم كنتوا تطبخوا. ماله؟ روح روح، لا بتفش حالك بالولد. انت روحي قلي لي بيض لبكرة، يلا روحي روحي، انت اختصاص قسم البيض. بكره بكره قول، طب قول لها تسكر، خلاص خلاص تسكر. انت ومرتك بدكم تطبخوا لي اللي بنفسي بكره، ماشي يا سرسر يا دواوانجي. تربيت امك، تربيت امك.